بسم الله الرحمن الرحيم. نلتقي في فيديو جديد، وهذه المرة هذه غادي نحاولوا نخرجوا على الروتين تاع الامتحانات الوطنية. غادي نحاولوا من خلاله نصحوا فيه واحد الامتحان، امتحان استان اكزامان بلون. وفي هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا نصحوا فقط الجزء الخاص بالكيمياء، باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف، من اجل طبيعة الحال ربح الوقت في التحميل ديالو. اذا اول حاجه غادي نعطيكم واحد الفكره على هذا الامتحان التجريبي المقترح من طرف احد الاساتذه. هذا الامتحان بطبيعه الحال ليكزامان بلون كما كتلاحظوا خاص بالعلوم الرياضيه. العلوم الرياضيه بطبيعه الحال يقدروا يخدموا كذلك الناس نتاع العلوم الفيزيائيه. إذن بالنسبة لنا حنا نطرقوا فقط الفقرة الخاصة بالكيمياء في هذا الفيديو هذا. إذن بالنسبة للكيمياء كما راك تلاحظوا، étude d'une solution d'éthanoate de sodium dans la chaufferette chimique. صافي، dans la chaufferette chimique. إذن غادي نعطيكم واحد الصورة باش تحاولوا تاخذوها باش تتبعوا بطبيعة الحال في التصحيح. إذن الصورة هي هذه، نتمنى تكون واضحة. هي هذه فوالا. دونك هذه الصفحة الأولى، والصفحة الثانية التتمة ديالو هي هذه. بطبيعة الحال عندنا المنحنيات. إذا الصورة بالنسبة للصفحة الثانية هي هذه فوالا، هي هذه. والصفحة الأخيرة، الصفحة الأخيرة بطبيعة الحال هي هذه، خاصة بالدوزاج. فإذا هذه الصفحة الأخيرة خاصة بالدوزاج. كتلاحظوا بأن امتحان تجريبي بطبيعة الحال شامل، خاص بجميع الفقرات اللي كيضمها الإطار المرجعي لهذه السنة. إذا تحاولوا تتبعوا معايا بطبيعة الحال خطوة خطوة. غادي نحاول نشرح جميع الخطوات، ونتمنى تكون الأمور واضحة بالنسبة للجميع. وإلا كان أي حاجة غير واضحة تحاولوا تركوها في الخانة تاع التعليقات لي كومونتير، ونحاول نجاوب عليها إن شاء الله. وباش يوصلكم الجديد حاولوا تفعلوا الجرس نتاع الاشتراك في القناة. إذن غادي نبداو على بركة الله. إذن نحاولوا ما أمكن، هذا بحال الامتحان الوطني الآن، نحاولوا ما أمكن أننا نقراو جميع المعطيات، باش إلا كان شي معطى في واحد الفقرة ولا شي حاجة ما يمكن ليناش نبقاو حتى نلقاو شي مشكل عاد نرجعو نقراو من جديد ونضيعوا الوقت. إذن لا chaufferette chimique est constituée d'une enveloppe souple de plastique qui contient une solution aqueuse d'éthanoate de sodium. Voilà la formule dialogue CH3CONA, éthanoate de sodium. La chaufferette libère une énergie thermique de température environ de 50 degrés Celsius. Extrait de l'article Idées de physique. Le but de cet exercice est d'étudier la cinétique de la réaction de formation d'éthanoate de sodium ainsi le dosage de l'acide conjugué de la base CH3CO- les données. La masse molaire de l'éthanoate d'éthyle est M. La valeur ديالها معروفة. Le produit ionique d'eau KE égale la masse volumique de l'éthanoate d'éthyle ρ égale la conductivité molaire ionique en millisiemens mètre carré. مول moins 1 معروفين. lambda 1 égale Na plus lambda 2 de HO lambda 3 ديال CH3CO-. فوالا تري بيان. غادي تلاحظوا غادي نحاول نبين لكم بان هاد لي فالور ديال لامدا اللي كاين هنايا نقدروا اننا ما نحتاجهمش، لحقاش المعطيات كما غادي نلاحظوا ديال التمرين متوفره، ما نحتاجوش فيها كاع لي فالور ديال لامدا باش نقدروا نحسبوا يعني لي غروندور اللي مطلوب فيهم هاد لامدا هادي. On va commencer par la première partie, l'étude cinétique de la synthèse de l'éthanoate de sodium. La synthèse de l'éthanoate de sodium, CH3CONA, est modélisée par la réaction suivante. C4H8O2 plus Na plus HO-, réaction totale,
كما كتلاحظوا réaction totale عندنا une flèche donne CH3CONA plus C2H5OH. On met dans un bécher un volume V0, 200 ml, d'une solution aqueuse d'hydroxyde de sodium, Na plus HO-, de concentration C0 égale 1,3 mol par litre. Parfois كتلاحظوا هاد الفيرغول زيرو وكنبقاو نسالوا نقولوا علاش داروا فيرغول زيرو. هاد فيرغول زيرو seulement pour la précision. داكشي علاش كنزيدوا هاد لا فالور زيرو واخا ما عندها حتى شي معنى يعني في الكالكول. À un instant t est égal à 0, on ajoute un volume V1 égal à 1 ml d'éthanoate d'éthyle. d'éthanoate d'éthyle هو هذا. éthanoate d'éthyle هو هذا. On obtient un mélange réactionnel qu'on la note S. Point. Dans le même instant, on immerge un conductémètre afin de mesurer la conductivité de mélange à chaque instant. Voilà, donc هادوما les données لين. نبداو بلا première question. 1. Construire le tableau descriptif de l'évolution du système en considérant que la réaction est totale. مزيان. إذن هذا سؤال واضح، خصنا نحاولوا حنايا ما أمكن أننا ما نديروش الخطأ. إذن غادي نحاولوا نكتبوا ليكواسيون دو لا رياكسيون ديالنا. إذن عندنا C4H8O2 éthanoate كما سماوه éthanoate d'éthyle plus Na plus HO-. réaction totale. Et واحد لا فليش une flèche تعطينا CH3CONA plus C2H5OH. مزيان. إذن كما كنعرفوا ملي كيكون مطلوب لنا طابلو ديسكريبتيف عندنا 3 étapes. Donc AT égale 0 initial. Donc la quantité de matière ديال C4H8O2 نحاولوا نكتبوها en fonction des données. إذن C4H8O2 قالوا لنا بلا لو فوليوم ديالها V1 صافي. لو فوليوم ديالها سماوها هو لو فوليوم V1 ديالها V1. غادي نديرو نسميو لا كونسونطراسيون ديالها كوريسبوندون C1. دونك عندنا C1 V1 بالنسبة ل Na plus HO- لي نوطاسيون عندنا C0 V0 C0 V0. بطبيعة الحال هادو في l'instant initial les produits c'est 0 0. À un instant donné est supérieur à 0 عندنا C1 V1 moins X عندنا C0 V0 moins X وهنا عندنا X X. في l'instant final وهنا attention قالوا بلا la réaction elle est totale donc X final c'est X max donc غتكون عندنا C1 V1 moins X max C0 V0 moins X max وهنا عندنا X max X max. دونك كما كتلاحظوا واخا هاد لا كيسيون يعني بسيطه وعليها 0.5 في لينونسي ولكن مهمه الطابلو ديسكريبتيف واخا ما يقولوه لناش خصنا نحاولوا حنايا نديرو. Montrer. La deuxième question. Montrer que la conductivité segment à un instant t peut s'écrire sur la forme segment de t. نحاولوا نكتبوها حتى هنا. Segment de t égale A plus B fois X. طبيعة الحال X c'est l'avancement. En précisant l'expression de A et de B. واحد l'information هنا. On note le volume total du mélange par V est égal à V0. On néglige l'autoprotolyse de l'eau. مزيان. إذن عندنا بويسك عندنا V1 غير 1 مليلتر والفوليوم V0 200 مليلتر دونك هذا نيجليجابل دوفون هذا. دونك لو فوليوم توتال ديالنا غادي يكون هو في. اون لا نوت باغ في. شنو غادي نجيو نديرو هنايا؟ خصنا نكونوا عارفين l'expression نتاع segment d'une solution. Donc la conductivité segment en général c'est quoi? C'est segment نتاع lambda I la concentration effective نتاع ليون I ولا somme كيكون على الاي. دونك باش ما نغلطش في هاد ليكواسيون هادي في هاد ليكسبرسيون هادي دائما خصني نبريسيزي شكون هما لي زيون لان لامدا اي سي كوا سي لا كوندكتيفيتي مولير ايونيك نتاع لي زيون. الا مشينا نشوفوا في ليكواسيون ديالنا كنلاحظوا كيبان لنا دو زيون هما ان ا بلس اش او مو
وإلا مشينا نشوفو في لي دوني نتاع لي لاندا غادي نلاحظو بأن عاطينا لاندا نتاع ان ا بلس ونتاع اش او موان ونتاع سي اش 3 سي او موان. وهنا il faut faire attention لأن قالوا هاد سي اش 3 سي او ان ا اللي راه عندنا هنايا هذا إلي اكو راه في واحد ليطا كي هي اكو سوليسيون اك ها هي كاينه في البدايه. عاد قلت لنا خصنا نقراو كلشي اون سوليسيون اكوز ديتانوات دو صوديوم. اوترومون دي هذا راه اكو. دونك الا هذا كان اكو راه ليكسبرسيون ديالو في الحقيقه راه هي سي اش 3 سي او موان ان ا بلس. داكشي اش ان ا بلس ما كنكتبوش كيكون سبيكتاتور كيكون من هنا ومن هنايا صافي. دونك هذا راه سو فورم دو سي اش 3 سي او موان يعني حتى هو ايون يعني خصو يدخل في ليكسبرسيون تاع سيغما. اذا غادي نحاولوا نعوض دونك سيغما ايكال دونك لاندا نتاع ليون الاولاني ونحاولوا نحافظوا على لي نوطاسيون ديالنا. عندنا ان ا بلس عندها لاندا 1 دونك سي لاندا 1 غادي نضربوها في لا كونسونطراسيون نتاع ان ا بلس. اذا في لانستون تي الصدر اللي كتهمني هي هاد لاكاس هي هادي. دونك لاندا 1 ان ا بلس بالنسبه ل اش او موان لا نوطاسيون ديالها سي لاندا 2 ها هي lambda 2 pour H au moins fois la concentration de H au moins plus lambda 3 troisième ion c'est CH3 CO au moins. مزيان ما كتبنا والو هنا صدق في لانستون تي. الا كنا انيسيال كنديرو انيسيال اي الا كنا فينال كنديرو فينال. اذا هما كيهضروا على سيغما دو تي سيغما في واحد لانستون. مزيان نكملوا الحساب ديالنا. اذا سي لامدا 1 فوا لا كونسونطراسيون ديال ان ا بلس في واحد لانستون تي. حنا كنعرفوا بلي ان ا بلس الي سبيكتاتور. ما معنى سبيكتاتور؟ تسمى لا كونتي دو ماتيير ديالو اوترومون دي سي لا كونسونطراسيون ديالو كيبقى كونستونت ما كيتبدلش. غادي نلاحظوا لي نون سبيكتاتور لا كونتي دو ماتيير ديالهم كتنقص ولا كتزيد باكس بالكوفيسيون اكس اللي هو لافونسمون. ان ا بلس يعني كيما بدا لا رياكسيون ديالنا كيما كيكمل. اذا كنشوفوا غير من جانا. اذا بويسك هو جانا ان ا بلس اش او موان تسمى لا كونسونطراسيون ديالو انيسيال راه سي زيرو ما يتبدلش صافي. اذا غادي نديرو لامدا 1 فوا لا كونسونطراسيون ديالو في لانستون تي بحالو بحال الانيسيال هي سي زيرو. مزيان هادي معناتها نتا سبيكتاتور. لامدا 2 هنا نشوفوا اذا لا كونسونطراسيون سي كوا. علاش درنا الطابلو دافونسمون؟ لا كونسونطراسيون سي لا كونتي دو ماتيير سور لو فوليوم سيتادير هي سي زيرو. وقالوا لنا بان في زيرو غادي نسميوها في موان اكس. هذه لا كونتي دو ماتيير ها هي الطابلو دافونسمون نقسموها على لو فوليوم توتال سي في. فوالا سي لا كونسونطراسيون ديال اش او بلس لامدا 3 فوا لا كونسونطراسيون ديال سي اش 3 سي او موان. اون روغارد في الطابلو دافونسمون عندنا لا كونتي دو ماتيير سي اكس سور لو فوليوم سي لا كونسونطراسيون دونك اكس سور في. مزيان اذا حنا بغينا واحد ليكسبرسيون فيه واحد الكونستونت وفيه واحد الكونستونت اخرى فوا لافونسمون اكس. اذا سيغما ايكال اذا كتلاحظوا لامدا 1 فوا سي زيرو بلس هادي غتكون عندنا لامدا 2 سي زيرو فوا في سور في تسمى بلس لامدا 2 فوا سي زيرو موان لامدا 2 اكس سور في بلس لامدا 3 اكس سور في. نحاولوا نكتبوا على لا فورم اللي بغاها. دونك لامدا ايكال هادي سي زيرو نعملوا بها. دونك عندنا لامدا 1 بلس لامدا 2 entre parenthèses c'est 0 plus عندنا x voilà نعملو x هنايا entre parenthèses 1 sur v 1 sur v عندنا lambda 3 moins lambda 2 lambda 3 moins lambda 2. إذن كتكتب سيغما سو لا فورم دو a هاهي مفيهاش x بلس هاهي عندنا x هادي فوا بي. داكوغ إذا شكون هي ا هي هاد ليكسبرسيون هذا. وشكون هي بي هي هاد ليكسبرسيون كامل هادي هي بي. داكوغ إذا هذا هو ليكسبرسيون اللي مطلوب في السؤال الأولاني. نمشيو لا 1.3 Le suivi de la transformation à l'aide de la mesure de conductivité A permet de tracer la courbe de la figure numéro 1, la page 3 sur 7. يعني هو هذا الجراف هو هذا fonction qui est décroissante ou c'est logique. Fonction décroissante c'est logique.
نشوفوا لا كيستيون ديالنا شنو كتقول. Déterminer l'expression de segment 1,5, la conductivité de mélange à l'instant t 1,5 de demi-réaction. كتلاحظوا في هاد لا كيستيون هادو ما قالولناش اون فونكسيون. اذا انا عندي الاختيار الان بما انه ما قاليش اون فونكسيون نقدر نكتبها فقط اون فونكسيون دو ا اي بي. لقاش ديجا ا راه اون فونكسيون دو لي لاندا و بي فيها لي لاندا وفيها الفوليوم. وعاد كيجي موراها 1 3 2 ديدوير لا فالور دو تي 1,5. اذا من هاد ليكسبرسيون هذا نحاولوا نديدوير تي 1,5. اذا هنا غادي نبين لكم بان ما غاديش نحتاجوا كاع لي فالور ديال لاندا، وبطبيعه الحال اللي ما بانتلوش الفكره بغا يخدم لي لاندا غادي يلقى نفس النتيجه. اذا نحاول نكمل. فوالا. اذا الان شنو غادي يهمني؟ غادي يهمني غير ليكسبرسيون اللي لقيت، ليكسبرسيون اللي ديجا ديمونطري. اذا غادي نجيو نكتب سيغما، ليكسبرسيون نتاع سيغما. نحاول نرفعو شويه ديال ليسباس باش يبقاو حدانا لي زيكسبرسيون. فوالا. اذا عندي سيغما ديجا بينتها بلا كتساوي ا بلس بي فوا اكس. اذا حنا كنعرفو بلا اكس في لانستون تي 1,5 سي كوا؟ سي اكس فينال سور 2. الا كان رياكسيون توتال سي اكس ماكس سور 2. اكس ماكس سور 2. مزيان. اذا شنو غادي نجي ندير انا هنايا الان؟ غادي نكتب سيغما، هذه سيغما دو تي في لانستون تي. الا جيت كتبتها في تي 1,5 سيغما 1,5 شنو غيتبدل؟ غتكون عندي ا بلس بي وهاد اكس غادي يولي في لانستون تي 1,5. c'est-à-dire que sigma 1,5 égale a plus b. شنو هي x في تي 1,5؟ هي x max sur 2. اذا هو ما مطلبوش مني واحد ليكسبرسيون، مطلبوش مني انني نكتب اون فونكسيون ديال شي حاجه. نقدر نقول بلا هذا هو سيغما 1,5. لو كان طلبوا منا لو كالكول تاع هاد لا فالور ديال سيغما 1,5، لو كان طلبوا منا الكالكول خصنا نديتيرمينو اكس ماكس. وباش نديتيرمينو اكس ماكس غادي نلاحظوا بان عندنا لي دوني باش كنحسبوا، لحقاش غادي نحتاجوا لي كونتي دو ماتير انيسيال. لي كونتي دو ماتير انيسيال بالنسبه ل اش او موان هي سي 0 في 0، ونقدروا نحسبوها كذلك بالنسبه لي طانوات دو ميتيل، لحقاش عندنا لا ماس مولير. دونك غادي نحتاجوها من بعد، ولكن هنايا ما مطلوبش منا. اذا انا نكتفي بهذه. وغادي نلاحظ بان نقدر الان، لحقاش هما كيقولوا من بعد ديدوير لا فالور ديال تي 1,5، نقدر نديدوير لا فالور ديال تي 1,5 فقط نعتمد على لي زيكسبرسيون نتاع سيغما. مزيان. اذا اول حاجه هنا خصنا نلاحظوا لا كورب باش تبان لنا الفكره. اذا لا كورب شنو كنلاحظوا فيه؟ فونكسيون ديكرواسونت ولكن ما وصلش للزيرو، واصله لواحد لا فالور ديال سيغما اللي هي فينال ها هي، ولكن سي با زيرو. دونك هذه غتعطي لي واحد الفكره مهمه بزاف. اذا اشنو غادي ندير؟ غادي نحتاج ليكسبرسيون ديال سيغما 1,5 هو هذا. غادي نحتاج كذلك سيغما زيرو. شنو هي سيغما زيرو؟ سيغما زيرو هي سيغما في لانستون تي تيغال زيرو. اذا في لانستون تي تيغال زيرو شحال كيكون لافونسمون اكس تيغال زيرو؟ يعني سيغما زيرو شنو غتكون عنده تساوي؟ هي ا. سيغما زيرو هي ا، لان بي فوا زيرو مشات. اذا سيغما زيرو هي ا. غادي نحتاج ليكسبرسيون تاع سيغما في ليطا فينال. سيغما فينال شنو هي سيغما فينال؟ دائما من هاد ليكسبرسيون هاد سيغما فينال هي ا. سيغما فينال هي ا بلس بي فوا سي كوا اكس فينال؟ سي اكس ماكس. يعني اوترومون دي سيغما فينال سي ا. سي كوا ا؟ سي سيغما زيرو. اذا هي سيغما زيرو بلس بي فوا اكس ماكس. مزيان. غادي نخلي هاد ليكسبرسيون هذا حدايا ونرجع ليكسبرسيون ديال سيغما 1,5، لحقاش انا باغي نديتيرميني تي 1,5 يعني عنده علاقه مع ليكسبرسيون تاع سيغما 1,5. سيغما 1,5 ليكسبرسيون ديالو لاحظوا سيغما 1,5 سي كوا؟ قلنا سي ا. وشكون هي ا؟ هي سيغما زيرو. اذا هي سيغما زيرو بلس بي فوا اكس ماكس على زوج. شنو غادي ندير هنايا؟ ندير واحد لوبيراسيون تري امبورطون باش تولي مزيان. سيغما زيرو غادي نجي الان نقسم هاد سيغما زيرو نقسمها على زوج. غادي ندير لها هي سيغما زيرو سور 2 بلس سيغما زيرو سور 2، يعني بحال ما درت والو. سيغما زيرو سور 2 سيغما زيرو سور 2 هي سيغما زيرو بلس بي فوا اكس ماكس
x max sur 2 مزيان. شنو غتولي لي واحد ليكسبرسيون كي هي تري امبورطون. سيغما 1 دومي سي كوا؟ غادي ندير هي سيغما 0 sur 2 بلس هادي غادي نجمعها مع هادي، إذن هي سيغما 0 بلس بي فوا إكس ماكس كلشي على جوج مقام واحد. سيغما 0 sur 2 بلس شنو هي سيغما 0 بلس بي فوا إكس ماكس؟ ها هي سيغما 0 بلس بي فوا إكس شنو هي؟ هي سيغما فينال. إذن هادي غتولي لي سيغما فينال sur 2. شنو كنلاحظوا؟ لقيت بأن سيغما 1 دومي هي سيغما 0 بلس سيغما فينال وتقسمها على جوج. سيغما 1 دومي سي سيغما 0 بلس سيغما فينال sur 2. واش نقدر نجبد الآن تي 1 دومي؟ وي. دونك غادي نحسب سيغما 1 دومي بهاد لي زيكسبرسيون ديالنا وندير لا كوريسبوندونس ديالها ونلقى سيغما تي 1 دومي. نمشيو هنا. إذن شحال هي سيغما 0؟ سيغما 0 سي سيغما في لانستون تي تيغال 0. صافي سيغما 0 هي 25. سيغما فينال هي هاد لا فالور. صافي هي كتلاحظوا هنا 24.85. إلا غادي نجمعوا لا سوم ديالها ونقسموها على زوج ونديروا لا كوريسبوندونس. صافي إذن غتلاحظوا الآن من ندير هاد لو كالكول هذا، إلا غنديروا هاد لو كالكول هذا غادي نلقاو تي 1 دومي. غادي نوريكم لا ميثود باش نتأكدوا واخا نكونوا غلطنا في لي كالكول. إذن كنلاحظوا بأن سيغما فينال سيغما إنيسيال هي هادي، سيغما فينال هادي نقسموها على جوج. يعني أوترومون دي غادي نجيو لهادي، هادي من هنا حتى لهنا شحال فيها مكارو؟ فيها 1 2 3، فيها 3 ديال لي كارو، يعني تما كارو إدمي كارو ونص. إذن 1 2. إلا مشينا للنص ديال هادي ها هنا هادشي اللي غادي نلقاو. بعد ما غادي نحسبو غادي نلقاو واحد لا فالور من هنايا. إذا ملي غادي نحسبو هادي غنديرو لا بروجيكسيون هنا غادي نلقاو بريسك تقريبا 1.7. إذن 1.7 وما ننساوش توجور لونيتي ديالها. صافي إذن نظن الأمور راها واضحة الآن. إذن كملنا مع لا بروميير بارتي. نمشيو لا دوزيام بارتي الآن. Pour calculer à nouveau le temps de demi-réaction, on trace par méthode arithmétique la courbe qui représente ln dial C0 sur h en moins. En fonction de t, on obtient la courbe de la figure numéro 3. La courbe, pardon, c'est la figure numéro 2. Oui, la figure numéro 2, qui est équation linéaire. Exprimer la concentration des ions d'hydroxyde H en moins n' à un instant t n' en fonction de C0. شنو غادي ندير الان؟ بغاو لي نكتب ليكسبرسيون ديال اش اومون في لانستون تي ان دومي. شنو غادي ندير الان؟ غادي نمشي دائما لو طابلو ديسكريبتيف، طابلو دافونسمون اللي درناه في الاول. غادي نمشي نكتب ليكسبرسيون ديال اش اومون في واحد لانستون تي، واحد لانستون دوني. ها هي. اذا اش اومون في واحد لانستون تي شنو كيساوي؟ اش اومون هو هذا كيساوي سي 0 فوا V0 تسمى اللي هي V moins X sur V. إذن ها هي C0 fois V0 moins X sur le volume. Autrement dit, H au moins c'est C0 fois V sur V هي C0 moins X sur V. مزيان. إذن هذه في الانستون T. إلا جيت الآن نحسب هذه في الانستون تي ان دومي. غادي نكتب اش او موان في الانستون تي ان دومي سي كوا؟ سي سي 0 موان اكس في الانستون تي ان دومي. هي قلنا اكس ماكس سور 2 سور في. دابا غادي نديتيرمينو لا فالور دو اكس ماكس. اذا اكس ماكس عندنا جوج ديال لي رياكتيف، عندنا اش او موان وعندنا سي 4 اش 8 او 2. دونك غادي نحسبو اكس ماكس ونشوفو شكون لي لا بلي بيتيت فالور. اذا اكس ماكس بالنسبة ل H au moins, pour H au moins, comme réactif limitant, غادي نلقاو بأن X max est égal à C0 fois V0 اللي هي في الحقيقة C0، يعني C0 لا فالور ديالها ديجا كاينة في لي دوني. C0 نرجعو لي دوني ديالنا، عندنا C0 هي 10 moins 3، C0 نحسبوها هي 10 moins 3. C0 هي 10 moins 3 fois le volume V0 هي 200 voilà هنا V0 هي 200 fois 10 moins 3. voilà 10 moins 3 fois 200
10 moins 3 غادي نلقاو 2 10 moins 4 2 fois 10 moins 4 مول. نمشيو ل C4H8O2 C4H8O2 إلا حسبنا x max ديالو دونك غادي نديرو x سي m sur m sur m وكنلاحظوا بان الام ما عندناش دونك غادي نجبدوها مخو دونك هي غو فوا لو فوليوم ديالها اللي هو V1 sur la masse molaire غادي نحسبوا x max غو راه كاينه في لي دوني سي 0.8 pardon 0.9 فوا لو فوليوم V1 سي 1 مليلتر خصنا نخليوها بمليلتر لحقاش رو فيها كذلك المليلتر il est en millilitres fois 1 mètre sur la masse molaire 88 donc il حسبنا هاد x max غادي نلقاوها 0.01 مول. باش كنلاحظوا 2 10 moins 4 0.01 مول دونك x max ديالنا هي C0 fois V0 صافي لو رياكتيف ليميتون سيتي هو HO moins. غنرجعوا الان لا غولاسيون ديالنا لا غولاسيون ديال H au moins في T1 demi وغادي نكتبوا H au moins في T1 demi égal هي C0 لحقاش في لا كيسيون مطلوبه اون فونكسيون دو C0 الا راك تلاحظ ديروا لنا بلا نلقاو H au moins في T1 demi اون فونكسيون دو C0 اذا غادي نعوض غادي نكتب هي C0 moins اذا x max ديالي قلناها H au moins c'est هي C0 V0 اذا هي C0 fois V0 sur 2 fois V0 donc V0 avec V0 C0 moins C0 sur 2 هي C0 sur 2 donc H au moins في l'instant T1 demi c'est quoi c'est C0 sur 2 d'accord إذن هكذا نكونو جاوبنا كذلك على هاد la question. En utilisant l'équation de la courbe et la question précédente, montrez que le temps de demi-réaction T1 demi égale à ln de 2 sur K. Je vais chouiller un nucléaire, bien sûr. Avec K, c'est le coefficient directeur de la droite. Bien. Et de choses en utilisant l'équation de la droite ou la question précédente. Les choses on va dire la courbe d'hier. شنو كنلاحظوا لاكور ديالنا C0 sur H au moins fonction de T fonction une droite fonction linéaire c'est-à-dire que C0 sur H au moins égale à K fois T ln يعني عندي الحق الان نكتب ln تاع C0 sur H au moins واحد l'instant T quelconque est égal à K fois T بحال Y égale à K fois T بحال X هذه بالنسبه ليكواسيون د لا droite. إلا مشينا la question précédente شنو لقينا فيها؟ لقينا فيها بلا H au moins في l'instant T1 demi كتساوي C0 sur 2 donc انا غادي نحاول نكتب هاد C0 sur H au moins. إذن C0 sur H au moins est égal à quoi? est égal à 2 donc C0 sur H au moins في T1 demi هي est égal à 2. Voilà, donc il a دخلنا على هذه ln نتاع C0 sur H au moins في T1 demi. واش غتعطينا هذه ln ديال هذه غتعطينا ln C0 لا H au moins غتعطينا ln تاع 2. فوالا دونك إلا درنا لا كونفيزيون ما بين هذه وهذه دونك ln نتاع C0 sur H au moins sur 2 كتعطينا ln de 2 و ln نتاع C0 في إلا بغينا نكتبوها عاوده في يعني في T1 demi غادي نلحق الآن نكتب ln C0 H au moins في T1 demi هذه من لا غولاسيون ديال لا كورب شنو هي؟ إذا ان انستون T كوريسبوند ل T H au moins في l'instant T H au moins في T1 demi كوريسبوند ل T1 demi إذن هذه تولي لي K فوا T1 demi دونك بحال راه عندي ln de 2 ها هي تاع الأولى est égal à K fois T1 demi يعني أن T1 demi égale à ln de 2 sur K هاهي يعني هذه لا غولاسيون دوموندي T1 demi égale à ln de 2 sur K مزيان. Calculer à nouveau la valeur
ديال T1 de mai et la comparer avec la valeur de la question précédente. إذا الآن شنو خصنا نديرو؟ خصنا نحسبو غير ك. إذا كنلاحظو بأن T1 de mai لأن application numérique T1 de mai égale à Ln de 2 مقسوم على ك. ك سي لو كوفيسيون لينيير ندير غير واحد النقطة. إذا نشوفو شي نقطة تكون مزيانة. شحال عندنا هنا؟ عندنا 4 مع 10. إذا هي الكوفيسيون سي 4 sur 10. 4 sur 10 هي 4 sur 10 هي 0.4. دونك إلا حسبنا هذه غادي نلقاوها 1.73 1.73 ونفس لينيتي مينوت. إذا كنلاحظوا إذا لا كومباريزون ديال مع لا ميثود الأولانية مع لا ميثود الزوجة غادي نلقاوهم بحال نفس الفالور ديال T1 de mai. نمشيو لا دوزيام بارتي. La deuxième partie, c'est quoi? C'est le dosage. Voilà, le dosage. Dosage de l'acide éthanoïque H3COH. On dispose, les données d'une solution aqueuse S0 d'acide éthanoïque de concentration Ca. S0 de concentration Ca. Et donc, solution aqueuse SB d'hydroxyde de sodium de concentration Cb égale à 0,1 mol litre moins. Et donc, la base معروفة. L'acide ماشي معروف. Au cours d'une séance de travaux pratiques, un professeur a demandé de ses élèves d'effectuer 2 expériences de dosage. Première expérience, ils ont dosé un volume V égal à 10 ml de la solution S0 par la solution SB. Le suivi de l'évolution du pH du mélange réactionnel en fonction de VB versé de SB permet de tracer la courbe C1. La figure 4 sur 7. C1. Et le C1 سي هو هذا مزيان. Deuxième expérience à partir de la solution S0 هذا ils ont prélevé un volume V0 égal à 10 ml auquel on a ajouté un volume VE de l'eau distillée. Ils ont obtenu une solution aqueuse C1 de l'acide éthanoïque de concentration C'1. Maintenant, ils ont dosé la solution S1 par la même solution SB. Le suivi de l'évolution de pH du mélange réactionnel en fonction du volume VB versé permet de tracer la courbe C2. Les élèves atteignent l'équivalence dans les 2 expériences quand ils ont ajouté un volume VBE égal à 10 ml de la solution SB. 0,25. Question الأولانية. C'est-à-dire un peu facile. Justifie le fait que ce volume reste inchangé dans les 2 expériences. إذا كنلاحظوا في les 2 expériences, même on a changé la concentration, le volume VBE بحال علاش؟ لحقاش la quantité de matière ne change pas avec la dilution. شنو كنلاحظوا؟ شنو الفرق بين l'expérience الأولى والexpérience الزوجة؟ إذا الأولى خدمناها بالCA مباشرة. في لا دوزيام اكسبيريونس زدنا له. ما معنى زدنا له؟ يعني درنا لا ديليسيون. ولا ديليسيون كنعرفوا بلا لا كونتي دو ماتيير ريست كونستانت. صافي؟ يعني الا بغيت تقول راه عندنا سي ا فوا في ا الاولانيه كتساوي سي بريم ا فوا لو فوليوم ديال لا دوزيام ميثود. يعني سواء خدمنا بلا لا بروميير ميثود ولا لا دوزيام ميثود عندنا لا كونتي دو ماتيير ريست كونستانت. Donc la dilution, comme réponse à la question, la dilution de 1. La dilution ne change pas la quantité de matière N. Vous savez, la quantité de matière N, elle est inchangée par la dilution. La concentration de la dilution qui est où le volume il augmente, la quantité de matière CFV reste constante. 2. En exploitant la figure numéro 3, déterminer la valeur de pKa, sachant que CH3CO, la base sur l'acide est égale à 1 quand on verse un volume VB est égal à VBE sur 2. شنو غادي نجيو نديرو الان؟ هذه انفورماسيون معروفه ولكنها ما كاينش في لو كور، تسمى خصنا نديمونطريو عليها بغينا نخدموها. هنا عطاوها لنا كوم انفورماسيون. اذا من نكونوا في في بي او من نكونوا في في بي كتساوي في بي او عندنا هذا لو رابور ايت ايغال. اذا حنا في 2 كنعرفوا بلا بي اش ايغال بي كا بلس لوغ لا باز تسمى سي اش 3 سي او موان على لاسيد سي اش 3 سي او اش. إذن في في بي
égale à VBE sur 2. شنو عندنا؟ عندنا هاد لا كونسون هاد لو رابور تاع الكونسونطراسيون ايكال 1 واللوغ ديال 1 ايكال 0 يعني VB ايكال VBE sur 2 عندنا PH est égal à PKA. إذا شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو للكراف ديالنا ونمشيو ل VBE sur 2. إذا VB عندنا هنا 10 VBE sur 2 تسمى هي 5 إذا عندنا 2 هنا 6 2 باردون هنا 4 هنا 6 يعني نص ديالها. نمشيو نديرو لا بروجيكسيون. إذا كنلاحظو إذا مشينا هنايا غادي تخرج لنا تقريبا هي هادي. دونك عندنا 3.4 دونك عندنا كيتمشيو ب 1 2 1 2 3 1 2 3 2.9 دونك نشوفو مزيان باش نعرف كيفاش ما نديروش شي خطا. دونك عندنا هنايا 2.9 هاد لا فالور تقريبا هادي هي 3 دونك 1 2 هادي سي 3 هادي 3 هادي 3.4 دونك حنا هنا في بي او سور 2 عندنا 2 4 ما 5 غادي تجينا هنا صافي. دونك عندنا 1 2 2.9 تسمى هادي 3 4 غادي تجينا هنا تقريبا يعني 4.8 donc PKA est égal à 4.8. d'accord نكملو الحساب ديالنا. donc PKA égale à 4.8. déterminer la valeur de la concentration molaire CA. Donc la détermination de la concentration CA est d'après la relation d'équivalence. Donc 2, 3. D'après la relation d'équivalence, CA fois VA égale à CB fois VBE. Donc CA égale CB fois VBE sur elle a VA. Donc CA égale. Donc CB, déjà qu'il faut donner la valeur de donc CB il y a 0,1. VBE, déjà la courbe VBE égale à 10, donc fois 10. Ou VA, bien sûr, طبعا حنا نخدمو VA يعني la courbe الأولاني يعني حتى هو دينا 10. Donc CA est égal à 0,1 mol par litre. La concentration de l'acide de la solution S, il y a 0,1 mol par litre. Mzien, 2.4. On désigne par temps 1 le taux d'avancement de la réaction de l'acide éthanoïque avec l'eau. Vérifie que cette réaction est très limitée. La réaction, elle est très limitée. D'accord. Donc l'acide éthanoïque avec l'eau. Qu'est-ce que l'équation dit? L'acide éthanoïque avec l'eau. L'acide éthanoïque avec l'eau. نسبة l'équation. Donc équation هذه معروفة. l'acide éthanoïque هي CH3COH avec l'eau يعني H2O. عندنا CH3CO- plus H3O+. Donc إلا درنا الطابلو d'avancement هذا في l'instant t égale à 0 عندنا CaVA. d'accord عندنا CaVA l'acide éthanoïque avec l'eau. عندنا هذا اون اكسي هذا 0 نمشيو للتي فينال تعطينا CaVA موان اكس فينال. هنا عندنا اكس فينال وهنا عندنا اكس فينال. دونك طو سي كوا سي اكس فينال سور اكس ماكس. ريلاسيون معروفه. دونك اكس فينال بويسك عندنا ليفوليسيون افيك بي اش غادي نخدمو ال H3+. دونك اكس فينال نتاع فونكسيون دو لا كونسونطراسيون H3+ هي لا كونسونطراسيون ديال H3+ فوا VA مقسومة على إكس ماكس هي CA فوا VA. إذا طو غتعطينا بيان سور سي لا كونسونطراسيون دو H3+ concentration de H3O+ مقسومة على CA يعني autrement dit c'est 10 moins pH sur CA. دابا خصني غير ما نغلطش كاين الفالور دو pH يعني خصنا نحدو راسنا. دونك CA دونك حنا كنقصدو بالCA يعني CA سي لا كورب نتاع
نتاع هذا لا كورب دو سي 1. سي 1 هو اللي عنده السي 1. هذا بالنسبه لهذا عنده السي بريم. دونك كاين فالور دو بي اش هي لا فالور ديال بي اش اللي هي انيسيال. صافي لا فالور ديال بي اش اللي هي انيسيال. لحقاش علاش الا رسمنا الان غادي ندير هنا طي تاع البي اش انيسيال. الا رسمنا يعني ليكسبيريونس ديالنا دونك غتكون بحال هكذا. دونك هنا عندنا ان ا بلس اش او موان هكذا، وهنايا بطبيعه الحال عندنا بي اش متر. هذا اللي غادي يميزونا لا فالور دو بي اش. وشنو كاين هنا عندنا سي اش 3 سي او اش. سي اش 3 سي او اش يعني، وهنا بطبيعه الحال عندنا لو فوليوم تاع لا باز. يعني ملي تكون في بي تيكال زيرو، مازال ما هودنا والو، هذا اللي في البيعات في بي تيكال زيرو، كاين لا فالور دو بي اش ميزور بار لو بي اش متر هي سي اش 3 سي او اش. يعني بي اش انيسيال كوريسبون لتاع سي اش 3 سي او اش. وإلا مشينا للجراف الاولاني هذا الكورب تاع سي 1 طو 1 صافي سي دافيك لو. إلا مشينا لهادي عندنا بي اش انيسيال عندنا هي 2,9 صافي، هي 2,9 هي بالنسبه لا كورب نتاع السي 1. اذا شنو غادي نجي ندير انا الان؟ غادي نجي نحسب الطو ديالي عادي. اذا طو ايكالا 10 موان 2,9 مقسومه على السي 1 اللي هي 0,1. اذا طو ايت ايكالا 10 موان 2,9 يعني هذه 10 موان 2,9 عندنا هذه هي 0,1 هي 10 موان 1. 10 موان 1 تطلع الفوق تولي 10 على بويسونس 1. 10 على بويسونس 1. 10 موان 1 تعطينا تطلع الفوق تولي هي 10 على بويسونس 1. دونك غادي نحسبوا هاد الطو ايكالا 10 على بويسونس يعني موان 2,1 بلس 1 يعني تساوي موان 1,9. دونك غادي نحسبوا هاد لا فالور هادي. انا الان ما عنديش الكالكولاتريس باش نحسب، نقدر نحسب هاد لا فالور هادي. اذا غادي نلقاو واحد لا فالور اللي هي صغيره بزاف، غادي نقولوا بلا الي ليميتي. داكور. اذا هما كيهضروا هنا لو طو دافونسمون دو لا رياكسيون دو لاسيد ايتانويك افيك لو. لاسيد ايتانويك افيك لو حقاش حنا ما كنعرفوش سي بريم. هذا هو اللي خلانا نستعملو نتاع لا كورب نتاع سي 1 اللي هو لا بي اش ديالو ايت ايكالا 2,9. مزيان نحسبوا هذه وغادي نلقاو واحد لا فالور اللي هي صغيره. اصلا راها باينه يعني من هنا بلا لا فالور ديالها غادي تكون صغيره. montrer que le pKa نتاع la courbe نتاع le pKa ديال هاد لو كوبل هادي CH3COH CH3CO- s'écrit sur la forme pH égale à 2 pH et ainsi de suite. دونك هنايا bien sûr اذا اون فوا عطاونا pH و pKa فاش غادي نفكروا في لا ريلاسيون اللي معروفه. دونك on sait que pH égale à pKa plus log la base sur l'acide. اذا شكون هي لا باز ديالنا هنا؟ نحطيو راسنا الان باش ما نديروش واحد الخطا. اذا لا باز ديالنا هي يعني لا باز ديالنا هي سي اش 3 سي او موان و لاسيد ديالنا هو سي اش 3 سي او اش. باش يقال بي كا بلس لا باز ديالنا هي سي اش 3 سي او موان و لاسيد ديالنا هو سي اش 3 سي او اش. مزيان. كتلاحظوا بان هاد لي رياكسيون 2 4 2 2 4 سون ليي مع هادي. مزيان. اذا حنايا بغينا نخرجوا بي اش يعني نتاع اي واحد الكوبل. اذا غيتهمني انايا بي كا يعني نتاع يعني لا رياكسيون ديالها افيك لو. مزيان. دونك الا مشينا لهنا شنو كنلاحظوا بان بي اش ايكالا بي كا. الا مشينا بلس لوغ. الا مشينا للطابلو دافونسمون دائما اذا اش 3 سي او موان عندها اكس فينال لا كونتي دو ماتير قسمناها على الفوليوم تخرج الكونسونطراسيون. كذلك هنايا عندنا سي اش 3 سي او اش سي ا في ا موان اكس فينال قسمناها على الفوليوم نلقاو الكونسونطراسيون يعني تسمى الفوليوم غادي يتختزل. اذا غيتولي هاد لا ريلاسيون ديالنا الان هي اكس فينال مقسومه على سي ا في ا موان اكس فينال. اذا حنا لاحظنا بان طو صغيره بزاف، لا فالور ديال طو صغيره بزاف. من لا فالور ديال طو صغيره بزاف تسمى لاسيد ما كيديسوسياش بزاف يعني ما كيتفاعلش بزاف. يعني سي ا في ا موان اكس فينال نقدروا نقولوا تقريبا هي سي ا فوا في ا. اذا غتولي لنا بحال هكذا. اذا تولي لنا بي اش ايكال بي كا بلس لوغ.
اذا اكس فينال بعد اول حاجه اكس فينال يعني لا كنت ضمنتها ديال 16 و 16 هي ديال اش 3 بلس، يعني عندي الحق الان نكتب هاد اكس فينال هي لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس، تسمى هي 10 موان بي اش فوا لو فوليوم في ا، سي اكس فينال. وهذه عندي الحق الان نعوضها باش بالسي ا فوا في ا، لحقاش هذا كيديسوسيا قليل، تسمى هذا تقريبا سي ا فوا في ا. اذا نختزلو هنا بالسي ا، نختزلو بفي ا، في ا تولينا لا ريلاسيون ديالنا بي اش égale à pKa plus log 10 moins pH 10 moins pH مقسومة 10 moins pH مقسومة على السي ا. صافي مزيان. إذا الآن غادي نستعملو لي كاركتيرستيك نتاع اللوغاريتم pH égale à pKa plus donc log A sur B c'est log A moins log B. Donc هي log 10 moins pH moins log نتاع سي ا. اذا اللوغ ديال 10 موان بي اش هي موان بي اش، هي موان بي اش، يعني تولي لنا بي اش ايكالا بي كا ا، هادي تولي موان بي اش وهادي موان لوغ نتاع السي ا. اذا موان بي اش موان بي ا بليس تولي 2 بي اش ايكالا بي كا ا موان لوغ نتاع سي ا. اذا هما طالبين بي كا ا، دونك بي كا ا est égal à 2 fois pH, pK est égal à 2 fois pH plus log de CA. Donc, هذه la relation demandée ou générale. Il est dans la réaction, l'acide il est peu dissocié. Déterminer C' à la concentration, sachant que l'acide éthanoïque reste faiblement ionisé. دائما كيقولوا بلا C' reste واخا يعني واخا درنا له la dilution reste faiblement ionisé. C'est معنى faiblement ionisé تسمى réagit faiblement avec l'eau. داكشي اللي كنا كنقولوا من قبل. دونك 2 4 3. دونك هذا لا كيسيون هذه اللي فاسي شنو غادي نديرو الان؟ غادي نمشيو نستعملوها باش نلقاو السي بي. دونك هذه الا كتبتها بالنسبه للسي بريم كي غتولي لي بي كا est égal à 2 fois pH. اذا بويسك انا يعني باغي السي بريم غادي نهضر على الانيسيال، يعني 2 بي اش انيسيال بلس لوغ سي بريم ا، يعني سي بريم ا غتخرج لنا 10 على بويسونس بي كا ا، 10 على بويسونس بي كا ا. هذا كالكول ساهل، موان 2 بي اش انيسيال. ونديرو الحساب ديالنا سي بريم ا est égal à 10 على بويسونس دونك بي كا ا ديالنا هي 4.8 قلنا موان 2 فوا بي اش انيسيال موان 2. هنا حدو راسنا، هنا خصنا نخدمو ب 3.4 لحقاش كنهضرو على السي بريم، والسي بريم هو اللي لا كورب ديالو كوريسبون لسي 2. صافي. اذا موان 2 فوا ندير لنا 3.4. اذا ابري الكالكول غادي نلقاو السي بريم ايطيغال 0.001 mol par litre. صافي 10 moins 2. إذا 4.2 moins 2 donc 2 fois 3 6 6.8 هي هذيك تولي 10 moins 2 هي 0.01 mol par litre. مزيان 2 4 4 2 4 4 ديدوير لا فالور نتاع في او. اذا باش نلقاو لا فالور نتاع في او غادي نرجعوا لا ريلاسيون نتاع التخفيف ديسوليسيون. لا ريلاسيون تاع الديسوليسيون اللي قلناها من قبل، قلنا بان لا كونتي دو ماتيير ne change pas avec si on ajoute ديال لو. دونك دابخي لا ريلاسيون ديال الديسوليسيون شنو غادي يمكن نكتبوا؟ غادي نكتبوا السي ا في ا شنو غتكون تساوي؟ غتساوي سي بريم ا فوا لو فوليوم الجديد. شنو هو لو فوليوم الجديد؟ هو لو فوليوم اللي كان عندنا في او واللي زدنا عليه لو فوليوم تاع لو. اذا من هنا يمكن لي نكتب بلا في او ايغال دونك في او ايغال سي ا فوا في ا مقسومة على سي ا مقسومة على سي بريم ا، وغادي نقسو منها لو فوليوم نتاع لاسيد. اذا في او ايغال دونك سي ا هي 0.1 هي 0.1 فوا لو فوليوم خدينا 10 سي بريم ا لقيناها 0.01 موان لو فوليوم في ا هي 10 خليتهم بالمليلتر. دونك في او بيان سور غادي نلقاو هي 90. هذه راها 100 موان 10 هي 100 مليلتر. وهاد لا ريلاسيون كتاكدها
يعني لو فوليوم تاع لو كتاكدها نقدروا نستنتجها كذلك بالكوفيسيون، لحقاش عندنا الكونسونطراسيون يعني انيسيال ولا كونسونطراسيون فينال بيناتهم 10، يعني التخفيف تم ب10 المرات. لا dernière question sans faire de calcul ils sont avoir parcouru à la méthode des tangentes parallèles justifié que la valeur de pH est égale à 8,4 correspondant à pH d'équivalence pour l'expérience numéro 2. Donc l'expérience numéro 2 هي نتاع التخفيف، هي ديال لا ديليسيون. اذا هذه هي اللي لقينا فيها pH est égale à 8,4. علاش؟ لحقاش نقدروا نحطوا لا كيستيون الاولى علاش درنا الدوزاج بلا بروميير ميثود ودرنا لا دوزيام ميثود. حنا دائما ملي كنبغيو نديروا الدوزاج خص يكون لا سوليسيون ديالنا يكون مخفف ديلوي. علاش؟ لحقاش الا كان كونسونطري بزاف، يعني الا كان كونسونطري بزاف وهي لو كان تاع هاد السي اللي نقيناها 0.1 يمكن لينا يعني الفوليوم اللي كنهودوه من البيغات يكون واحد الفوليوم قليل، وبالتالي ما نقدروش نقراو يعني لو فوليوم اكزاكت بالنسبه على البيرات. اذا حنا ملي غادي نوصلوا هنا في هاد لا زون هادي غادي نلاحظوا بان هاد لو فوليوم يعني هاد لا سوليسيون اللي هو ديلوي هذا نتاع السي 2 نقدر نتحكم في الفوليوم ويبان لي الشونجمون باغ اكزومبل ديال الكولور الا كنت مستعمل واحد الانديكاتور كولي، ولا هاد لو شونجمون بروتال نتاع بي اش عكس الفوليوم الزواج. اذا ملي غادي نوصل هنا غادي نلاحظ بان باغ اكزومبل غادي نزيد واحد الفوليوم باغ اكزومبل هنايا صغير بالنسبه لهذا اللي كونسونطري، ويقدر باش يطلع لي بزاف، يعني يقدر نفوت واحد شويه هذيك لو فوليوم ديكيفالونس اكزاكت. عكس هذا نقدر نزيد بشويه ونقدر نتحكم في لو فوليوم اللي كنزيد ونقرا مزيان يعني لو فوليوم تاع ليكيفالونس، وبالتالي هذا الفوليوم اللي لقيته هنا 8.4 يعني هو اللي كوريسبون لا سوليسيون ديلوي، يعني لحقاش تما غادي نكون نتحكم في الفوليوم ويبان لي هذا الشونجمون بروتال تاع الكولور. يعني لا كيسيون ديال سوليسيون كونسونطري و سوليسيون ديلوي. اذا نتمنى تكون الامور واضحه، واذا كان شي سؤال خلوه لي في الخانه تاع التعليقات نقدر نجاوبكم ان شاء الله، وحتى نتلاقاو في شي فيديو اخر باش نحاولوا نكملوا هذا ليكزامان بلون وبعض الامتحانات الاخرى اللي راها مطروحه في الجروب. اذا شكرا ونتمنى تكونوا استفدتوا، ودائما من اجل التشجيع نتمنى انكم يعني تشتركوا في القناه وكذلك الضغط على زر الاعجاب.